السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وإمام المتقين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم. حدثوني عن الله وقدرته وعن العرش وعظمته. حدثوني عن جبريل ورسالته، وعن إسرافيل ونفخته، وعن ميكائيل وقطرته، وعن ملك الموت وقبضته. حدثوني عن نوح وسفينته. حدثوني عن موسى وقوته، وعن هود وفصاحته. حدثوني عن الميزان وخفته، وعن الصراط وحدته. حدثوني عن الموت وسكرته، وعن القبر وظلمته. حدثوني عن محمد مع أمته ومع ابنته وعن زوجته. عن محمد صلى الله عليه وسلم: والكل يوم القيامة يدخل الجنة بشفاعته. هل سمعت أذن مثل ما سمعت أذنان؟ وهل رأت عين مثل ما رأت عينان؟ يكفيه فخرا أنه من صلى عليه صلى عليه الله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه وامتثل بأوامره واستنى بسنته وسلك طريقه ونهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة الكرام، كل عام وأنتم بخير. ذكرى مولد خير الأنام وسيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. فضيلة الشيخ إيهاب جزاه الله خيرا تحدث عن شبهة الاحتفال أو الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. في ناس بيقولوا بدعة، في ناس بيقولوا بدعة، في ناس بيقولوا لا مانع، وفي ناس بيقولوا الأمر ده مستحب مندوب. كل واحد بقى في الآخر كده يستفتي إيه؟ يستفتي قلبك. لما تلاقي في اختلاف بين العلماء والفقهاء استفتي قلبك. بالله عليكم، لما نيجي كده في شهر مولد النبي، بصرف النظر بقى هو مولود يوم 7 8 أو 12 أو 17، بس يعني احنا كلنا عارفين الأقرب يعني إن مولود في شهر إيه؟ في شهر ربيع الأول. عشان كده احنا في كل عام في الشهر ده من أوله لآخره، حتى الإذاعة بتاع القرآن الكريم طول الشهر بتعمل أمسيات بمناسبة ذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم. لا عليكم دي حاجة وحشة، ده احنا ما بنفتكرش النبي إلا في الشهر ده للأسف الشديد. ده أولادنا الصغيرين دول ما يعرفوش يعني حاجة عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا ما بيجي شهر إيه؟ شهر ربيع الأول بييجوا عشان ياكلوا حلاوة، وفي البيت الأب أو الأم بيقولوا لهم حلاوة دي يا بابا ودي يا ماما، بيقول لهم إيه؟ دي حلاوة مين؟ حلاوة مولد النبي.
بيعرفوا ممكن ده من ايه؟ من الحلاوه. ودي حاجه وحشه بالله عليكم. مش احسن ما نتكلم في حق الناس او نقعد على القهوه او نقعد في الشارع؟ ده بنيجي يعني بنتذكر او بنتدارس سيره خير خلق الله، سيد ولد ادم، سيد الاولين والاخرين ولا فخر، اول شافع واول مشفع، اول من تنشق عنه الارض يوم القيامه، اول من يحرك حلق الجنه هو النبي صلى الله عليه وسلم. دي كلها يعني صفات سيدنا النبي، حاجات كده أوسمة، الأوسمة اللي على سطر سيدنا النبي. ده بنبقى قالها ليه؟ عشان ايه؟ يتباهى. انا لما ماشي كده اقول انا سيد الكون وانا كبير الناس وانا كبير القعده، يبقى ايه؟ بتفاضل، صح؟ عايز اعمل منظر كده على الناس واعمل يعني شكل كده وان انا يعني احسن منكم كلكم. ده النبي بيقول كده عشان كده؟ حاشا لله. ده بيقول بعد كل حاجه كده يقول انا سيد ولد ادم ولا ايه؟ ولا فخر، وانا سيد الاولين والاخرين ولا ايه؟ ولا فخر. عايز يقول لنا ان انا ما بقولش كده بفتخر او بتباهى، لكن انا بقول كده عشان ده امر من الله بان اقول ذلك لكم حتى اخبر الناس بمكانتي. ده امر ربنا، قال له قول كده يا محمد للناس، قال لهم انا سيد ولا ادم ولا ايه ولا فخر. لما نقعد نحتفل بسيد الاولين والاخرين حاجه وحشه، حاجه وحشه يا اخي. اتقوا ربنا. والله الناس اللي بيقولوا كده تلاقيهم يعني لا بيكلموا ابوهم ولا بيكلموا امهم ولا بيكلموا حد، ومكشرين في وش الناس ومش عارفهم حد. حاجه للاسف الشديد يعني. ويعني الناس كلها ما بتفهمش، هم بس اللي بيفهموا. حتى لما بنتكلم كده بنتكلم معاك يعني من فوق، من فوق حاجه ثانيه. انت هم عارفين الدين وانت مش عارف ايه، حاجه خالص، حاجه غريبه يعني. والتكبر ده والكبر ده من صفه ايه؟ من صفه الشيطان ابليس لعنه الله. يبقى الواحد لازم يكون متواضع حتى في التناقش، يعني ما يتناقش مع حد كده يبقى متواضع. كان الامام الشافعي رضي الله عنه وارضاه يقول قولي صحيح يحتمل ايه؟ الخطأ، وقول غير الخطأ يحتمل ايه؟ الصواب. يحتمل الصواب. يعني انا بقول خلاص ولا انا بجتهد، بس ممكن اكون غلطان وممكن اكون ايه؟ صح. ولما حد بيكلمني ممكن يكون صح وممكن يكون ايه؟ غلط. مفترض كده اي واحد كده تواضع في العلم، تواضع. من قال لا اعلم فهو لا يعلم ايه؟ فهو لا يعلم شيء. لو يقول انا اعلم، من قال لا اعلم كل شيء فهو لا يعلم اي شيء. يعني يقول انا عارف كل حاجه ما اعرفش ايه؟ ما يعرفش حاجه، ما يعرفش حاجه. فالنبي صلى الله عليه وسلم على الاقل في هذا الشهر يجب علينا ان نتعرف عن مولده، عن نشأته، عن سيرته، عن أخلاقه، عن أمانته، عن صدقه، عن حلمه، عن تواضعه. والله يعني الحاجات دي كلها لو قعدنا نتكلم فيها مش هنخلص، وهنعلم نفسنا ونعلم أولادنا الصغيرين دول. لو سألت يعني العيال الصغيرة دي أو الأولاد الصغيرة دول أو سألت نفسنا تعرف زوجات النبي كلهم؟ مين اللي يعرف؟ يعني ده ما يعرف الله. يعني كام مثلا يقول لك 11 يقول لك 12 يقول لك 9. طب ليه ما يعرفش؟ ما يعرفش الاختلاف ده جاي منين؟ الرسول مات صلى الله عليه وسلم، توفي النبي
وهو على زوجاته كام؟ 9 صح؟ عشان كده مشهور إن زوجاته كام؟ 9 لكن لما كان قبل كده متجوز كام؟ يعني هما كلهم يعني عايشين كانوا كام؟ كانوا 12 ليه؟ عشان ماريا القبطية منهم طبعا ماريا القبطية عشان جارية مثلا بعض العلماء قالوا ده جارية يعني من الجواري ما تتزوجهاش النبي يبقوا كام؟ 11 وهكذا عشان كده تلاقي ناس يقولوا 12 وناس يقولوا 11 وناس يقولوا ايه؟ 9 دي حاجات كده بسيطة يعني عن سيدنا النبي ناس كتير ما تعرفهاش طب مين هم؟ سيدة عائشة أول واحدة سيدة خديجة بعد كده سيدة سودة بنت زمعة سيدة عائشة سيدة حفصة بنت عمر سيدة زينب بنت خزيمة السيدة زينب بنت جحش سيدة أم سلمة سيدة أم حبيبة السيدة صفية بنت حيي السيدة جويرية بنت الحارث السيدة ميمونة بنت الحارث السيدة ماريا القبطية بقى في الآخر دي آخر يعني كانت واحدة من زوجات سيدنا النبي وميمونة قبلها وهكذا يعني المفروض نعرف الحاجات دي عن الرسول صلى الله عليه وسلم أولاد سيدنا النبي النبي كان عنده كم ولد وكم بنت من اللي يعرف مثلا يعني برضه بسيط ترفع عليك وتاخد جايزة ولا ياخد نص انت في جايزة لو لعبت ولا لا بتكون جايزة لكن في ناس كتير تعرف طبعا منهم الاستاذ محسن عارفه وطبعا في ناس برضه بيبقوا عارفين ثلاثة كده عارفوا 3 ذكور و4 ايه؟ و4 اناث يبقوا كام؟ 7 دول ولاد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم القاسم وعبد الله وابراهيم ورقية وام كلثوم وزينب ومين؟ وفاطمة كلهم قالوا عشان دي مشهورة رقية وام كلثوم وزينب حتى لما بيقولوا السيدة زينب في مصر هنا دي زينب بنت مين؟ بنت سيدنا علي اخت الحسن والحسين لكن زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم السيدة زينب بنت رسول الله مدفونة فين؟ في البقية وكل زوجات النبي معاها السيدة خديجة طبعا مدفونة فين؟ في مكة فدي حاجات كده المفروض نعرفها على الأقل ما نعرفهاش ده الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول لا يؤمن أحدكم صح ولا مش صح؟ حافظين الحديث ده؟ قبل ما أقوله عارفينه طبعا لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من مالي وولدي ونفسي والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني المفروض لا يلتزم إيمان الواحد منا إلا إذا أحب النبي أكثر من كل شيء من ماله وولده نفسه وكل الناس طب بالله عليك أنت يعني تحب النبي أكثر من نفسك؟ أيوة يا عم الشيخ أنا بحب النبي أكثر من كل حاجة تعرف إيه بقى عن النبي؟ تعرف إيه عن النبي اللي أنت بتحبه أكثر من نفسك؟ طبعا أنت بتحب ابنك في شباب الابن تحب نفسك لو سألتك عن اسمك وسألتك عن كل حاجة عن ابنك يعني تاريخ ميلاده زي ما الشيخ كده وقعدنا نتكلم في تاريخ الميلاد ومولود سنة كام وشهر كام الكلام ده هتلاقيه عارف كل حاجة طب تعرف إن النبي مولود سنة 571 ميلادية؟ تعرف؟ ها؟ طب في شهر كام مثلا ميلادي يعني؟ تعرف؟ إبريل 20 إبريل ده برضه المشهور أشهر حاجة عن الرسول عليه الصلاة والسلام طب أنا بنسى يا عم الشيخ بنسى الرقم ده يعني لو سألت سؤال كده النبي اتولد امتى في الميلاد يعني السنة الميلادية بأسمع كده بعد كده بنسى لا اعمل إجابتي أهو بس هتفتكر ازاي يعني؟ 571 على طول كده لو قريتها من اليمين هتلاقيها لفظ الجلالة الله الله
571 ميلادي، شهر ابريل، شهر 4. دي حاجات المفروض نعرفها. النبي صلى الله عليه وسلم اسمه كده، نسله، جده، الحاجات دي كلها. هو محمد ابن عبد الله، ابن عبد المطلب، ابن هاشم، ابن عبد مناف، ابن قصي، ابن كلاب، ابن مرة، ابن كعب، ابن لؤي، ابن غالب، ابن فهد، ابن مالك، ابن النضر، ابن كنانة، ابن خزيمة، ابن مدركة، ابن إلياس، ابن مطر، ابن نزار، ابن معد، ابن عدنان. شوف صلى الله عليه وسلم. المفروض نعرف كلامه. المستحب من كل واحد كده يحفظ الكلام. مين اللي يعرف الكلام ده؟ ما هي ده بس اللي هجيبه لك سيدنا اسماعيل اهو. ده الوقت هنا كده بس ابن عدنان اتفق عليه العلماء. اسم ده محدش اختلف فيه. السلاله اللي احنا قلناها دي الاجداد دول. بعد كده اختلف العلماء في الاسماء، بس الكل متفق ان من سيدنا ايه؟ اسماعيل ابن مين؟ ابن ابراهيم. وكل متفق انه من سام ابن نوح عليه السلام، ومن شيس ابن ادم عليه السلام. الحاجات اللي في الوسط ده فيها ايه؟ فيها اختلافات، عشان كده ما كناش نقولها يعني. لرب ابن عدنان كل متفق. الحاجات دي كلها المفروض ايه؟ المفروض نعرفها عن النبي صلى الله عليه وسلم. اتولد وهو مولود، كان ابوه حي ولا ابوه ميت؟ اطفال المفروض يعرفوا الكلام ده. ها؟ ابوه ايه؟ لانه مولود ايه؟ يتيم. ابوه مات وهو في بطن ايه؟ في بطن امه. في بطن امه ماتت. طيب اطلع من المسجد وهو عنده كام سنه؟ 6. جده مات وهو عنده كام سنه؟ 8 سنين. المسجد والله مسجد العمر صلى الله عليه وسلم. المسجد النبي من اللي رضع سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كلنا عارفين السيدة ايه؟ مين؟ السيدة حليمة ايه؟ السعدية، مشهور كده. تمام. بس في ناس او ستات تانية رضعوا سيدنا النبي. اول واحد رضعها عدت عليك بالليل ومروح. سيدة مين؟ عدت عليك بالليل ومروح. سيدة أمينة بنت وهب طبعا أمه. أول أنا في المسجد النبي ولد ساجدا بعد العشاء إن شاء الله. لما اتولد كده على الأرض هرن عليك المطلب. وضع رأسه على إيه؟ على الأرض من سماع سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. طيب. حاجات كده اختصاصات أو خاصيات يعني خصه الله سبحانه وتعالى بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أول ما قطعته السيدة مين؟ السيدة آمنة بنت وهب أمه. بعد كده مين؟ زويبة جارية أبي لهب اللي عليها فضيلة الشيخ، اللي هي جارية أبي لهب لما اتولد، لأن هي كانت في الحجرة، كانت مع السيدة آمنة بنت إيه؟ بنت وهب في الحجرة اللي اتولد فيها سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. اتولد إمتى يعني النهار أو الليل؟ اتولد في الفجر صلى الله عليه وسلم. يعني في الفجر كده أول، يعني في وقت الفجر طبعا ما كانش فيها سبب الفجر، بس الناس كانت عارفة إن ده وقت إيه؟ الفجر. فاتولد في الوقت ده يعني. وبعد كده رضعته أمه، وبعد كده رضعته زويبة جارية مين؟ أبي لهب. بعد كده راحت لأبو لهب وفرحت وفرح، وأبو لهب لما عرف فأعتقها فرحا بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. لما حد سأل نفسه اتولد في الفجر ليه؟ يعني ربنا كتب له يعني الولادة في الوقت ده ليه؟ لأنه فجر عهد جديد، فجر عصر جديد نقل الناس بمولده صلى الله عليه وسلم وببعثته نقل الناس من الجهل إلى العلم، ومن الضلال إلى الهدى، ومن عبادة الأحجار إلى عبادة الله الواحد القهار. ناس كانت قبل سيدنا محمد بتعمل إيه يا إخوانا؟
كانوا بيعبدوا ايه؟ اصنام، احجار، لا تسمع ولا تبصر، ما بتحسش لا روح وجوه. والواحد كان يجيب كده يجي قدام الحجر ويقعد يسجد ويدعي، حاجه غريبه يعني. وكمان ايه بقى؟ بيشتروا الاحجار دي منين؟ او الاصنام دي منين؟ من الاسواق، يروح السوق يشوف حجر حلو كده يعجبه، يقوم واخده معاه البيت، يقوم ايه؟ ويقوم قاعد ساجد له. شوفوا الجهل بتاعهم كان ازاي. وكمان كان الواحد يعني يقول يعني كانت يعني ايه؟ متفاوته في الحجم، الاحجام بتاعها متفاوته. يعني في واحد كده موضوع كده والحاجات دي في اماكن معينه، وحاجات تقدر تشتريها وتحطها في ايدك، وحاجات كمان صغيره كده، اصنام صغيره شايلها في ايدك اللي بيشتريها في جيوبهم. في اي وقت كانوا مطلعينها وهم ايه؟ يسجدوا لها ويعبدوها كده. حاجه غريبه يعني. نقل الناس من هذا الجهل الى ايه؟ الى العلم، من هذا الصلاه الى ايه؟ الى النور صلى الله عليه وسلم. احنا قلنا الله ميه وخلاص. اول ما نزل الميه ما نشرب ميه بس، لكن الحاجه كل شويه حاجات حلوه، صوم طيبين. لسه الحاجه عن شيء ولا خلصنا كده؟ جدا خلاص السنه خلص. ماشي. مش حاجة طرية بس. فاحنا خلاص بقى نخلص على الأذان يعني. فبنقول النبي صلى الله عليه وسلم عشان نخلص الحته دي بقى، معلش يعني لا وقت قصير. أرضعت النبي أربع نساء: السيدة آمنة، السيدة سويبة شارية سبيلها، السيدة حليمة السعدية، وامرأة من قبيلة بني سعد كانت ترضع سيدنا حمزة ابن عبد المطلب رضي الله عنه، فأرضعت أيضا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولذلك سيدنا محمد هو أخو سيدنا حمزة في الرضاعة، وهو عمه أيضا. وكان له أخ أيضا في الرضاعة اسمه مسروح من سويبة جارية أميلها. هذا عبد وهذا حر، هذا عبد وهذا شريف. وكأن الله أراد أن يقول أن أخوة النبي من العبيد ومن الأشراف. الله أراد أن يجعل النبي يسوي بين الأشراف وبين العبيد، ولا فرق بين الأشراف وبين العبيد، بتقوى الله عز وجل. الحديث يطول في هذا الأمر، كنا نحب ونود أن نتكلم أكثر من هذا. والله لو تكلمنا ومهما تحدث المتحدثون وتكلم المتكلمون لا يستطيع أحد مهما كانت فصاحته وبلاغته أن يفي قدر النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه لا يعرف قدر النبي إلا الذي خلق النبي وهو